السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات ومستوى الجزء المشترك علمي. إن شاء الله اليوم غادي نشوفو كيفاش يمكن لينا نديرو الريزوليسيون ديال لي زيكواسيون بطبيعة الحال لي زيكواسيون تريغونوميتريك، يعني اللي فيهم كوسينوس و سينوس مي سور لانترفال ار. دونك نتوما في لي كيسيون اللي تعطوكم في لي زيكزارسيس soit est comme résoudre les équations dans R, ou bien résoudre l'équation, ou bien les équations dans l'intervalle qui confie, par exemple, moins pp ou la 0 de p, etc. D'accord? Donc, بالنسبة ملي تتعطاني question ديال résoudre l'équation dans R, chers élèves, بالنسبة لهاد la question ما خاصكمش تضيعوها. Parce qu'il est très facile باش اننا نلقاو لي سوليسيون ديال هاد لي زيكواسيون. داكوغ. مي باغ كونطخ اذا كان عندنا لا كيسيون ريزودر دون ان انترفال، هنا تتكون شويه الخدمه، ما غاديش نقول ديفيسيل مي تتكون شويه الخدمه وتيكون واحد لونكادرومون اللي خصنا نكونوا ضابطينه مزيان. تري بيان. انا غادي نعطيكم تقريبا القواعد كاملين وشاك غاغل غادي نعطي عليها لي زيكزون ديالها باش تضبطوا ليا داكشي مزيان ان شاء الله. غادي نبداو باول قاعده اللي خصكم تعرفوها، هو كيفاش تنحل لي زيكواسيون اللي يكونوا سو سيت فورم كوسينوس اكس كتساوي الكوسينوس ديال واحد الفا. هاد الالفا تيكون ان نومبر كوني و تيكون ديما اون غاديان بي سور 3 بي سور 5 اكسيتيرا. اما اكس هنا تيكون هو لانكوني تنقلبوا عليه. اذا ملي تتكون شي ايكواسيون سو سيت فورم، اي ايكواسيون فيها الكوسينوس اذا قدرتي تكتبها على هذا الشكل كوسينوس اكس تساوي الكوسينوس ديال شي ميزور اللي هو معروف، الريزوليسيون ديال هاد ليكواسيون هذه قاعده سي كوم سا اكس ايكال هاد العدد اللي كاين الفا بلس 2 كابي، او بيان اكس ايكال لوبوزي ديال الفا شنو سي موان الفا بلس 2 كابي. طبيعة الحال افيك كا ابارتيان زد. انا نعطي اكزومبل 1. مثلا بغينا نديرو résoudre l'équation suivante 2 cosinus x moins 1 égale à 0. عندي الريزوليسيون دون R. دونك انا غير تنشوف ليكواسيون فيها كوسينوس، بغيت ندير لها الريزوليسيون خصني نكتبها سو سيت فورم. في هاد الجهه يكون كوسينوس، في هاد الجهه يكون كوسينوس. هنا خاص يكون كوسينوس اكس، دونك غنشد هاد كوس اكس نعزو هنا يبقى بوحدو في هاد الجهه. دونك شنو غادي ندير؟ 2 كوسينوس اكس موان 1 نحولها للجهه الاخرى واحد، ومن بعد كوسينوس اكس شنو غتساوي؟ هاد واحد مقسوم على جوج، ها هي واحد على 2. يا بخي شنو تندير؟ كوسينوس اكس غادي نخليها هنا عندي كوسينوس، خاص حتى الجهه الاخرى يكون فيها كوسينوس. تنمشي لهاد واحد على جوج، شناهي لونغل للكوسينوس ديالها واحد على جوج؟ معروفه راه هي بي سور 3. خصني نكون حافظ واحد الجدول اللي فيه الكوسينوس سينوس ديال لي زونغل اللي هما معروفين بي سور 4 بي سور 3 بي سور 6. هادو خصهم يتحفظوا، حتى طونجونت و سينوس. داكوغ. واحد الجدول تيتعطاكم خصو يكون محفوظ. تري بيان. دونك واحد على جوج راه هي الكوسينوس ديال بي سور 3. داكوغ. تري بيان. اذا شو اللي تيبان عندي هنا ولا يبان لي هاد لا فورم هو هذا اللي عندي هنايا. دابا نطبق القاعده. شنو غنجي نكتب؟ x égale p sur 3 plus 2kp, ou bien x égale moins p sur 3 plus 2kp. Bien sûr, on a équivalent A, ou bien signifie que les اذا هنا ملي تنوصل هنايا صافي ساليت. هنا غادي ندير السوليسيون. ها السوليسيون كيفاش نكتبوها؟ كنفتح واحد لاكولاد ونكتب السوليسيون الاولى. هنا نسيت واحد كابي، الله يرضي عليكم، كابي هنا كابي فوالا. دونك غادي نكتب بي سور 3 بلس 2 كابي بوان فيرغول، ونكتب الاخرى اللي هي موان بي سور 3 بلس 2 كابي. ومننساش نكتب افيك كا ابارتيان زد. لا سوليسيون اما تنكتبوها بهذا الشكل هذا،
او بيان راه عندكم الحق تكتبوها على واحد الشكل اخر. كنجي نكتب السوليسيون الاولى اونتر اكولاد، يعني ندير بي سور 3 بلس 2 كا بي افيك كا ابارتيان زد، ونصد لاكولاد وندير اونيون لي سوليسيون الاخرين اللي هما على هاد الشكل هذا، موان بي سور 3 بلس 2 كا بي افيك كا ابارتيان زد. دونك تيبقى لكم اختيار، اما تكتبوا السوليسيون ديال هاد ليكواسيون بهاد الشكل هذا ولا بهاد الشكل هذا. صايي تري بيان. غادي ندوز ليكزومبل واحد اخر. عندي انا ندير ريزولسيون ديال هاد ليكواسيون كوسينوس اكس بلس راسين 2 سور 2 ايكال 0. اذا كوسينوس غادي نعزلها في هاد الجهه، دونك ها هي كوسينوس اكس ايكال موان راسين 2 سور 2. et après je fais quoi؟ هاد الموان غادي نخليها، هنا il faut faire attention. وهاد راسين 2 سور 2 غادي نمشي نعوضها. باش غادي نعوضها؟ راه هي الكوسينوس ديال بي سور 4. البروبليم اللي واجهني هنايا، شوف هنايا في هاد البلاصه هنايا ما كانش عندي موان، عوضت واحد على جوج بكوس بي على 3 وكملت، كاين عندي حتى شي موان هنايا. هنا المشكل باش نطبق هاد القاعده، واش عندي هنا شي موان؟ ما عنديش في هاد البلاصه، ما عنديش شي موان قبل من هاد القوس هذا. مي هنا عندي واحد الموان هنا، كندير هاد الموان تنحيدها باش نطبق هاد القاعده، ما خاصش تكون عندي موان هنايا في هاد البلاصه. اذا كندير هاد الموان تنحيدها. هادي عقلوا عليها الله يرضي عليكم. باش نحيد هاد الموان شوف شنو تندير، هاد كوس اكس تبقى، وكنمشي نغومبلاسي هاد بي سور 4 تنغومبلاسيها بي ناقص بي سور 4، كوسينوس ديال بي موان بي سور 4. علاش؟ لان الكوسينوس ديال بي موان بي سور 4 راه هي موان كوس بي سور 4. هادي قاعده عندنا شنو في البارتي 1، كوسينوس ديال بي موان اكس راه هي موان كوسينوس اكس. يعني شنو درت انا؟ مشيت غير غومبلاسيت موان كوس اكس، غومبلاسيتها بهاد ليكريتور هادي، يعني موان كوس بي على 4 عوضتها بالكوسينوس ديال بي موان بي سور 4 تو سامبلومون. وهنا مبقاش عندي هاد الموان هنايا. من بعد شنو تندير؟ هاد بي موان بي سور 4 تنحسبها، لان غندير ليها توحيد المقام، ما نخليهاش هاك. غندير كوسينوس اكس ايكال، هنا لا واحد المقام غادي نلقى 3 بي سور 4، لان هنا تولي عندنا 4 بي سور 4، من بعد 4 بي موان بي سي 3 بي، على فان غادي تولي عندي بعد توحيد المقام غتولي عندي كوسينوس ديال 3 بي سور 4. دابا واش ولا تيبان عندي؟ كوسينوس اكس كتساوي كوسينوس ديال عدد. هنا نطبق القاعده. شنو تتقول القاعده؟ كندير هاد اكس كيساوي 3 بي سور 4 بلس 2 كابي، او بيان اكس كيساوي لوبوزي ديال هذا اللي هو شنو؟ موان 3 بي سور plus 2 kp. C'est très facile. X égale 3 pi sur 4 plus 2 kp. Toujours à cas, c'est un entier relatif. Yani k appartient à z. X égale l'opposé, il y a moins 3 pi sur 4 plus 2 kp. Aucun gender S égale. Radin كتب solution l'oula 3 pi sur 4 plus 2 kp avec k appartient à z. انا غادي نكتب ديما لي سوليسيون على هذا الشكل هذا. بغيت تكتبهم على هذا الشكل هذا تتبقى صحيح. اونيون لي سوليسيون الاخرين اللي هما 3 بي او موان 3 بي sur 4 plus 2 kp avec k bien sûr, avec k appartient z وتنصد لا كول. Donc c'est terminé pour cette règle. إذا هذه خصك تحفظ الله يرضيكم. عطيتكم دو زيكزومبل كافيين. تري بيان. غادي ندوزو لإكزومبل واحد آخر. ولا هنا نانسيستي على واحد الحاجة مهمة. اعتبرها كوم تكنيك. ملي تكون عندي كوسينوس اكس بارفوا تنطيح في هاد الحالة دي. كوس اكس تساوي ناقص كوس مثلا ديال شي حاجه هنايا كوس الفا. هاد الموان الا بغينا نتخلصوا منها راني قلت لكم كيفاش. هادي تنخليها في بلاصتو، وهاد الموان باش تخلص منها كنمشي لهاد الشيء اللي عندي هنا تنعوضو بي موان الفا. علاش؟ لان الكوسينوس ديال بي موان الفا راه هي موان كوسينوس الفا. هادي قاعده شفناها في البارتي 1. وملي تعوض بهذا الشكل هذا من بعد هاد الشيء اللي عندك هنا دير لي حسبو
دير لي لا سامبليفيكاسيون وتطبق القاعده كوس اكس كتساوي كوسينوس ديال شي حاجه. راه حنا عارفين القاعده شنو تعطينا. داكوغ تري بيان. هنا نهضر على دي زيكواسيون اللي هما بارتيكولير خصهم يتحفظوا الله يرضي عليكم. هو هاد لي 3 ايكواسيون انا نعطيكم القاعده وعقلوا ليهم. الا كانت عندي كوسينوس اكس كتساوي 1، هاد ليكواسيون الله يرضي عليكم يمكن لك مباشره تجي تكتب ايكيفالون ا ou bien signifie que x ديريكتومون عطي سوليسيون. فوقاش كوسينوس كيساوي 1 الا رجعنا لو سيركل تريغونوميتريك باش تفهموا الامور مزيان الله يرضي عليكم. في لو سيركل تريغونوميتريك فين البوان اللي تيكون لابسيس ديالها واحد؟ انا الكوسينوس قلنا راه هو لابسيس ديال واحد البوان كاينه في لو سيركل. فوقاش تيكون لابسيس كيساوي واحد؟ عطيني شي بوان هنا كاينه في لو سيركل تيكون لابسيس ديالها واحد، هو هاد البوان هادي. هاد البوان هادي لابسيس ديالها هنا راه واحد، وهاد البوان هادي هاد اكس شنو تيمثل بالنسبه لهاديك البوان؟ راه هو لابسيس كورفيلين. شنو لابسيس كورفيلين ديال هاد البوان بصفه عامه؟ لابسيس كورفيلين ديال هاد البوان عقل على سي 2 كابي عدد زوجي مضروب في بي. هنا سي 2 كابي وبالتالي اكس هنا شنو غتساوي؟ سي 2 كابي. دونك هاد ليكواسيون هادي سي ايكيفالون كو اكس ايكال 2 كابي. بغيت تعقل عليها من خلال الدائره لو سيركل تريغونوميتريك واضحه. كوسينوس كيساوي واحد يعني واحد البوان اللي كاينه في لو سيركل اللي لابسيس ديالها 1 راه هي هاد البوان، وهاد البوان شنو لابسيس كورفيلين ديالها؟ سي 2 كابي. هذاك الشيء علاش السوليسيون ديال هاد ليكواسيون هي هادي سي اكس ايكال 2 كابي افيك كا ابارتيان زد بيان سور. داكوغ. دونك تعطاني شي ايكواسيون بحال هكا ديريكتومون نكتب لا سوليسيون كوم سا. عندنا عاوتاني بنفس الطريقه نرجعو غير لو سيركل يمكن لكم تبينوا ان الكوسينوس ديال اكس ايكال موان 1. هادي تا هي سينيفي كو سينيفي كو اكس شنو تساوي؟ النقطة اللي لابسيس ديالها موان 1 هي هاد النقطة هادي. هنا راه كاين لابسيس موان 1. هاد النقطة هادي شنو هو لابسيس كورفيلين ديالها بصفة عامة؟ لابسيس كورفيلين ديالها هو واحد العدد فردي مضروب في بي، والعدد الفردي تيتكتب على هاد الشكل 2 كا بلس 1 فوا بي. إذا هاد إكس شنو غتساوي؟ غتساوي 2 كا بلس 1 اللي هو عدد فردي ان نومبر امبير فوا بي. دونك فين ما تعطاني شي ايكواسيون بحال هكا ديريكتومون نكتب لا سوليسيون كوم سا. هادو كيف قلنا راه كنسموهم دي كا بارتيكولير بالنسبه لي زيكواسيون ديال الكوسينوس. ثم الحاله الثالثه بالنسبه للكوسينوس اللي هي كا بارتيكولير متى تكون عندنا كوس اكس كتساوي 0. فوقاش في الدائره الكوسينوس او فين هي البوان اللي غادي يكون لابسيس ديالها 0؟ كاين عندنا دو بوان، كاين هاد البوان وكاين هاد البوان. هاد لي دو بوان هنا هاد البوان لابسيس كورفيلين برانسيب او لابسيس كورفيلين بصفه عامه كلهم تيتكتبوا سو لا فورم بي سور 2 بلس 2 كابي وهنا موان بي سور 2 بلس 2 كابي. الا بغينا هاد الجوج ديال لي زابسيس نجمعهم في ابسيس واحد جينيرال نقدروا نكتبوهم كوم سا سي ايكيفالون كو اكس ايكال بي سور 2 بلس كابي. اوليو باش ندير 2 كابي هنايا درت كابي. هنا هاد لا فورم هذا كيضمن ليا لي بوين اللي كاينين هنا وحتى لي بوين اللي كاينين هنايا. دونك فين ما تلقى شي ايكواسيون كوم سا كوسينوس اكس كيساوي 0 ها السوليسيون ديالها. دونك هادشي ا روتونير الله يرضي عليك. داكوغ تري بيان. انا نعطي واحد ليكزومبل. مثلا عندي ايكواسيون كوم سا كوسينوس ديال باغ اكزومبل 4x ايكال موان 1. دونك ولا بغيت ندير لا سوليسيون ديال هادي كا بارتي ملي يكون الكوسينوس ديال شي حاجه كتساوي موان 1 ولا 0 ولا 1 راه هادي كا بارتيكولي. كوسينوس 4x ايكال موان 1 اذا هنا خصني نطبق هاد القاعده هادي. اكس هنا تنهضر على هادشي كامل هنا راه تيمثل ليا ملي تنقول اكس هنا يقدر تكون اكسبريسيون ماشي بالضروره تكون عندي اكس، تقدر تكون اكسبريسيون. بالتالي اللي جيت نكتب هنا شنو ندير؟ هداكشي اللي كاين هنا داخل هو اللي تيتكتب هنايا. كانت عندك اكسبريسيون هنا داخل كتكتب هنايا. اذا عندي 4 كوسينوس 4x ايكال موان 1 كنشد هاد 4x سي ايكيفالون دو دير كو 4x ايكال كوا؟ هاد الاكسبريسيون اللي عندي اللي هي 2 كا بلس 1 مضروبه في بي.
يو ابخي خصني نكمل، ما خصش تبقى عندي هاد 4، خاص يبقى عندي غير اكس. غندير اكس ايكال هادشي كامل مقسوم على هاد 4، 2k بلس 1 فوا بي سور 4. اذا اكس دابا لقيت شنو تتساوي، اذا اس شنو تساوي، هي هاد السوليسيون اللي عندي هنايا اللي هي 2k بلس 1 مضروبه في بي لو تو سور 4. وندير avec k ou bien tel que k appartient z. C'est terminé. Donc la solution ديال هاد ليكواسيون هادي راه سي كوم سي، تنجي نكتب اون ا ايكيفالون على فين كنعطي لا سوليسيون. سي تري فاسيل. نزيد اكزومبل واحد اخر. كوسينوس باغ اكزومبل ديال x بلس بي سور 3 ايكال 0. قلت لك عطيني لا سوليسيون بيان ريزودر سيت ايكواسيون. هادي حتى هي كا بارتيكولي تدخل غنستعملو فيها هاد القاعده هادي. كوسينوس ديال شي حاجه كتساوي زيرو، هذاك الشيء اللي كاين لداخل هذيك الحاجه تنجي نكتبها هنا كتساوي بي سور 2 بلس كاب. غنطبق هاد القاعده هنا. هاد اكس تقدر تكون اكسبريسيون بحال هنايا كوسينوس هاد الشيء كامل هنا راه هو اكس. دونك شنو غنجي ندير، هاد الشيء كامل شنو غادي يساوي بي سور 2 بلس كاب تو سامبلومون. هذاك الشيء اللي تيكون هنا هو اللي تديرو هنا. كانت هنا اكسبريسيون تجي تكتبها هنايا، اللي كان هنا هو اللي تجي تكتبو، اما هذا راه تيبقى ثابت. دونك شنو غنجي ندير هنا، اون ا كوسينوس اكس بلس بي سور 3 ايكال 0. نطبق هاد القاعده شنو نكتب اكس بلس بي سور 3 ايكال كوا سي بي سور 2 بلس كابي. ابخي تنعزل اكس تبقى بحدها هنا بي سور 3 الجهه الاخرى تولي بي سور 2 موان بي سور 3. وهاد كابي ديما من الاحسن هاد لو تايم نخليه هو الاخر لانه هادو نقدروا نسامبليفيهم. شنو نجي نكتب، غنوحد المقام هنا، الا وحدتي المقام يكون هو 6، الا حسبتي مزيان غادي تلقى بي سور 6 بلس كابي. اذا لا صافي ساليت غنكتب سوليسيون اس شنو غتساوي في هاد الحاله بي سور 6 بلس كابي افيك k appartient z. هنا في هاد الامثله اللي عطيت راني درت غير الريزوليسيون دون ار. اما الا قال لي ريزودر في واحد لانترفال اللي هو معروف من غير ار، راه ديك الساعه ضروري ندير طريقه اخرى. هنا هادي غير ريزوليسيون دون ار. تري بيان. دابا غادي نمشي نهضر على دوطخ ريغل كونسيرنون باغ اكزومبل سينوس. دونك ملي تكون عندنا هاد لا فورم هادي شي ايكواسيون سو سيت فورم سينوس اكس ايكال سينوس الفا افيك الفا واحد ميزور اللي هو كوني معروف بي سور 3 بي سور 4 بي سور 6 اكسيتيرا. داكوغ. اما اكس هو لانكوني تنقلبوا عليه. دونك لا سوليسيون ديال هاد ليكواسيون ها كيفاش تتكتب. كنجي نكتب اكس ايكال كوا الفا بلس 2 كابي. دونك البدايه كتبان لينا بحال ليكواسيون ديال اللي فيها الكوسينوس او بيان. مي هنا فهاد لو تيب الثاني ديال دوزيام تيب ديال لي سوليسيون ها كيفاش تيتكتب. في الكوسينوس تندير موان الفا بلس 2 كابي بالاضافه لهادي. مي بالنسبه للسينوس ما تنديرش موان الفا بلس 2 كابي. شنو تندير بي موان هذا اللي كاين هنا بي موان هادشي اللي كاين هنا بي موان الفا بلس 2 كابي. اذا هنا كاين الجديد في الكوسينوس ما تتكونش هاد بي هادي، كتكون هنا الفا بلس 2 كابي وهنا موان الفا بلس 2 كابي. السينوس تيبقى هذا مي تتزاد هنا واحد بي موان الفا بلس 2 كابي. نعطي دي زيكزومبل. عندي مثلا 2 سينوس اكس داكوغ ولا ندير راسين 2 سينوس اكس موان 1 ايكال 0. داكوغ. بغيت ندير لا سوليسيون ديال هاد ليكواسيون دون ار ريزودر دون ار. دونك تنجي نكتب هاد ليكواسيون تحت منها تنحاول هاد ليكواسيون نكتبها سو سيت فورم سينوس تبقى هنايا والجهه الاخرى خاص تبان عندي واحد سينوس. دونك كنعزل سينوس لو تايم اللي فيه سينوس غادي يبقى هنا راسين 2 سينوس اكس ايكال 1 لانه موان حولت الجهه الاخرى. ابخي سينوس اكس ايكال كوا سي 1 سور راسين 2. من بعد 1 سور راسين 2 خاصك تحفظها راه هي راسين 2 سور 2. علاش؟ لانه الا ضربتي لتحت في راسين 2 الفوق في راسين 2 باش تحيد هاد الراسين من المقام غتولي عندك الفوق راسين 2 ولتحت راسين 2 في راسين 2 هي راسين 2 كاري سي 2. هنا كنطيح في واحد لو نومبر اللي انا عارف سينوس ديال واحد الزاويه تيعطينا هاد لو نومبر. دونك هنا باش تولي عندنا سينوس هنا في هاد البلاصه نكتب هنا سينوس. شنو هي الزاويه اللي السينوس ديالها راسين 2 سور 2 معروفه راه هي بي سور 4. دونك شنو تنجي نكتب هنا سينوس اكس
égale sinus ديال P sur 4. دابا شو ولا تيبان عندي هنا؟ هاد المعادلة ولات تتشبه لهادي. دابا كنطبق القاعدة ديريكتومون. هادي راه قاعدة هادي قرا خاصة بالسينوس. دونك سينوس اكس تساوي سينوس بي سور 4. هاد بي سور 4 هنا راه هي الفا. دونك كنطبق هاد القاعدة. شنو نجي نكتب؟ اكس ايكال بي سور 4 بلس 2 كابي، ou bien x égale moins p sur 4 plus, pardon, p moins p sur 4 plus 2kp. Il faut faire attention là. Quand dire x égale p sur 4 plus 2kp, ou x égale p moins p sur 4 plus 2kp. Et après p moins 10 p moins alpha 10 خصنا نحسبوها. هاد l'expression p moins p sur 4 نحسبها ندير لها غير توحيد باقا متصل. دونك نعاود نكتب هادي بي سور 4 بلس 2 كابي، و هادي إلا حسبتها شنو تعطيني؟ غتولي 4 بي سور 4 من بعد 4 بي موان بي سي 3 بي سور 4. 3 بي سور 4 بلس 2 كابي. ساليت هنايا السوليسيون ديالي لأنه قلت هنا ريزودر دون ار، وحنا في هاد الفيديو هذا غادي ندير غير الريزوليسيون دون ار. داكوغ؟ الفيديو آخر إن شاء الله اللي نشوفو الريزوليسيون في واحد لانترفال اللي هو بيان ديتيرمين. إذا أنا شنو غادي ندير؟ اس إيكال نكتب السوليسيون الأولى اللي هي بي سور 4 بلس 2 كابي avec k appartient z. C'est de l'accolade. Union. Deuxième type de solution, il y aura 3p sur 4 plus 2kp avec k appartient z. Et c'est terminé. On a l'équation d'autre. On a sinus x égale moins 1 sur 2. هنا بغيت نطرق هاد لو كام تيكون عندنا ايكواسيون كوم سا سينوس اكس كتساوي موان سينوس ديال شي حاجه ديال شي ميزور اللي هو معروف. يعني كيفاش تنتخلص من هاد الموان في الكوسينوس. عرفنا كيفاش تنتخلصوا من الموان. كنمشي لهاد نحيد الموان وكنمشي لهاد الزاويه نعوضوها بي موان هاد الشيء اللي كاين هنايا بي موان الفا. ولكن بالنسبه للسينوس حاجه اخرى. السينوس الا بغيت تخلص من هاد الموان تدخلها غير لداخل. يعني بحال هنا هادي شنو نكتبها هي سينوس اكس كتساوي السينوس ديال موان الفا. علاش؟ لانه قاعده عندنا هادي سينوس ديال موان الفا سي موان سينوس الفا. دونك عندي الحق موان سينوس الفا نعوضها بهادي قاعده شفتوها في بروميير بارتي ديال التريغونومتري. اذا هنا هادشي اللي غادي ندير هنايا سينوس اكس نخليها هنا الموان نخليها 1 على 2 راه هي سينوس دو كوا؟ سي سينوس ديال بي سور 6. يا بخي باش نحيد هاد الموان ملي تكون عندنا السينوس موان السينوس بحال طونجونت. الا بغيت تحيد هاد الموان اللي تتكون هنايا دخلها غير لداخل بحال طونجونت. مي باغ كونطخ كوسينوس هاد الموان ملي تنبغي نحيدها كنمشي لهاد الزاويه اللي كاينه نعوضها بي ناقص. يعني مثلا عندي كوس اكس موان كوس الفا كنمشي الموان نحيدها وندير كوس ديال بي ناقص الفا نعوض الفا ببي ناقص الفا. هادي بالنسبه للكوسينوس. اما السينوس الطونجونت هاد الموان غير تدخل لداخل بحال هكا. سينوس ديال اكس ايكال سينوس ديال موان بي سور 6 اي سي تيرميني. مبقاش عندي هذيك الموان. دابا شو ولا تيبان عندي؟ دابا عندي الحق نطبق هاد القاعده هادي. ولات عندي سينوس اكس كتساوي سينوس الفا. الفا هنا راه هي موان بي سور 6. دونك نطبق القاعده. شنو تتقول القاعده؟ غنجي نكتب اكس ايكال موان بي سور 6 بلس 2 كابي و اكس ايكال بي موان هادشي اللي كاين هنا غتولي موان بي سور 6 راه هي بلس بي سور 6. moins p sur 6, moins mal moins devient plus. Ou plus 2kp, bien sûr. Après, dis-moi le terme, à l'expression, c'est simplifier. Donc, change de x égale à moins p sur 6, c'est-à-dire à derrière, on a A. Ou x égale p plus p sur 6, il a donné tout le maqam, il y a 7p sur 6 plus 2kp. Et après, tu as S. Je dois te S. Cette solution, union à cette solution. Et c'est terminé. Au moins p sur 6 plus 2kp avec k appartient z. D'accord? Union, deuxième solution, il y a 7p sur 6 plus
2kp avec k appartient Z تنسد لا كولار. D'accord? Très bien. دابا غندوزو دي كا بارتيكولي اللي تا هما الله يرضي عليكم خاصهم يتحفظوا. ناخدو ورقة أخرى. Voilà, donc très bien. Voilà. Donc فين وصلنا؟ très bien. Donc ناخدو دي كا بارتيكولي على سينوس. بحالاش دي كا بارتيكولي؟ بالنسبة للكوسينوس شفنا كيفاش تنحلو ليكواسيون كوس إكس كتساوي واحد وكوس إكس كتساوي ناقص واحد وكوس إكس كتساوي زيرو. دو ميم فاصون بالنسبة للسينوس كيفاش تنحلو سينوس إكس كتساوي زيرو، سينوس إكس كتساوي واحد وسينوس إكس كتساوي ناقص واحد. غادي نبدا ب سينوس إكس إيكال أن. سينوس إكس إيكال أن هادي واحد الكا بارتيكولي اللي إلا تعطاتكم شي إيكواسيون كوم سا يمكن لكم ديريكتومون تكتبوها كوم سا x égale p sur 2 plus 2kp. C'est équivalent. Ou bien signifie que solution de l'équation راه هي هادي. علاش في نظركم؟ باش تسهل عليكم في الحفاظة إلا مشينا غير لو سيركل. فوالا سينوس إكس كتساوي واحد، سينوس قلنا راه هي لابسيس ديال واحد البوان كاينة في لو سيركل، وهاد إكس تيكون هو لابسيس كورفيني ديال هاداك البوان. عطيني شي بوان كاينة في لو سيركل اللي تيكون لابسيس ديالها هو واحد، هي هاد البوان هادي. باردون ماشي لابسيس، لوردوني. سينوس راه تتمثل لينا لوردوني. داكوغ؟ الكوسينوس هي اللي تتمثل لينا لابسيس. دونك لوردوني بالعربية راه هو الأرتوب. إذا هاد لاكس حنا عارفينو هذا هو لاكس ديال الأراتب، يعني ديال لي زوردوني. دونك شناهي النقطة اللي كاينة في لو سيركل اللي الأرتوب ديالها واحد، يعني لوردوني ديالها واحد، هي هاد البوان هادي. هاد البوان هادي لوردوني ديالها واحد. وهاد البوان لابسيس كورفيني ديالها كيفاش تيتكتب دو فاسون جينيرال؟ راه هو هذا بي سور دو بلوس دو كابي. داكوغ؟ هاد البوان هادي لابسيس كورفيني ديالها سي بي سور دو بلوس دو كاع لي زابسيس ديال هاد البوان كيتكتبو سو سيت فورم. هداك الشيء علاش سينوس إكس كتساوي واحد السوليسيون ديالها هي هادي. داكوغ؟ أغوتونير. ثم عاوتاني عندنا سينوس إكس إيكالا موان زان. شناهي السوليسيون ديال هاد ليكواسيون؟ هي هادي نعقل عليها. بوان اللي كاينة في لو سيركل اللي لوردوني ديالها موان زان هي هاد البوان، وهاد البوان اكزاكتومون السوليسيون ديالها او بيان لي زابسيس كورفيني ديالها برانسيبال، لي زابسيس كورفيني ديالها دو فاسون جينيرال كلهم تيتكتبو سو سيت فورم موان بي سور 2 بلوس 2 كابي. دونك ا روتونير هاد لي دو، هاد جوج قواعد لازم عليكم تحفظوا. الا تعطاتكم ايكواسيون بحال هكا السوليسيون ديالها عندكم الحق ديريكت تكتبها. داكوغ؟ ثم عاوتاني عندنا لو تروازيام كا بارتيكولي اللي هي سينوس ديال إكس إيكال زيرو. فوق السينوس كيساوي زيرو، يعني عطيني دي بوان اللي تيكون لوردوني ديالهم زيرو. كاين عندنا دو بوان، إما هاد البوان ولا هاد البوان. فهاد البوان عندنا غير لي زابسيس كورفيني اللي تيتكتبو سو فورم دو كابي، يعني عدد زوجي مضروب في بي. وفي هاد البوان تيكون عندنا لي زابسيس كورفيني اللي هما عدد فردي مضروب في بي. دو فاسون جينيرال سوا كان عندنا هاد إكس إلا كان عدد زوجي مضروب في بي غنكون هنا، إلا كان عدد فردي مضروب في بي غادي نكون هنا. وبالتالي سينوس إكس كتساوي زيرو. هاد لي زابسيس اللي كاينين هنا وهنا إلا بغينا نعبرو عليهم كاملين يمكن نعبرو عليهم بهاد الشكل هذا إكس إيكال كابي. كا سي ان اونتي ريلاتيف، يقدر يكون بيغ يقدر يكون امبيغ. إلا كان بيغ راني غادي نكون هنا سينوس إيكال زيرو، وإلا كان امبيغ غنكون هنا سينوس إيكال زيرو. دونك نتوما اللي تعقلوا عليه الله يرضي عليكم هو لما تكون عندك سينوس إكس إيكال زيرو سا سينيفي كو هادشي اللي كاين هنا لداخل إيكال كابي افيك كا ابارتيان زيرو. تري بيان. غادي نعطي دي زيكزومبل على السينوس هنايا. افترضوا مثلا تعطاتك بحال السينوس ديال 12x بلس بي سور 5 إيكال زيرو، وقلت لك ريزودر سيت ان ايكواسيون او سيت ايكواسيون. هنا الا بغيت دون ار بيان سور، الا قال لي ريزودر سيت ايكواسيون دون ار شنو نطبق هنا في هاد؟ نطبق هاد القاعده هاد الاخر هادي
سينوس ديال شي حاجه ايكال زيرو. هاد اكس راه ماشي ديما تتكون عندنا لداخل اكس، ممكن تكون عندنا اكسبرسيون دو ميم فاصون. هاد اكس ممكن تكون اكسبرسيون، هنا هاد اكس ممكن الا كانت هاديك اكسبرسيون هنا تجي تكتب هذاك الشيء اللي كاين عندك لداخل تكتبو هنا، اما هذا تيبقى هو. الا عندي هنا اكسبرسيون هذاك الشيء اللي كاين لداخل تنكتبو هنا دو ميم فاصون. هنا نطبق هاد القاعده. دونك اكس هنا في هاد الحاله راه هو هادشي كامل اللي عندي هنا لداخل. دونك شنو نجي نكتب؟ هاد اكس راه هي هادشي. دونك شنو نجي نكتب؟ on a et après نكتب équivalent à ولا signifie que نجي نكتب هادشي كامل شنو تيساوي 2kp 2x plus p sur 5 égale 2kp. باردون ما عنديش 2kp égale à kp. d'accord égale à kp. c'est bien. ومن بعد نعزل x خاصها تبقى بحدها. انا غندير 2x égale p sur 6 p sur 5 الجهه الاخرى تولي موان p sur 5 بلس kp. وباش نتخلص من هاد 2 نقسم هادشي كامل على 2 او بيان اما نقسم على جوج ولا نضرب في واحد على جوج. الا ضربت هنا في واحد على جوج تبقى ليا x، والجهه الاخرى الا ضربت في واحد على جوج هنا تولي موان p sur 10 وهنا تولي kp sur 2. مفهومه ولا لا؟ الا ضربتي هادي في واحد على جوج البسط في البسط والمقام في المقام، واحد في موان بي هي موان بي، وهاديك جوج في 5 راه هي 10. نفس الشيء هنايا واحد على جوج في كابي، واحد في كابي هي كابي، وجوج في واحد هنا راه بحال عندنا كابي على واحد راه هي كابي سور دو. دونك شنو درت؟ ضربت هنا في واحد على جوج وضربت هادشي كامل في واحد على جوج. علاش حصلت؟ اذا هنا صافي لقيت اكس شحال تساوي. ندير اس ايكال كوا سي موان بي سور 10 plus kp sur 2 avec k appartient z et c'est terminé. D'accord? Très bien. Les autres cas, ممكن نعطيو تما des exemples comme ça و إلا فهمتوا هاد l'exemple راه الاخرين تما بنفس الطريقة. Très bien. دابا غادي ندوز للقاعدة ديال الطونجونت، خصنا نضبطوها حتى هي. عندي الطونجونت x égale quoi؟ إيكال الطونجون ديال واحد الفا افيك الفا كوني معروف شحال يساوي. القاعده شنو تتقول؟ انه الا كان طونجونت اكس كتساوي طونجونت الفا سا سينيفي كو اكس ايكالا الفا بلس كابي. شوف الجديد هنا ما عندناش دو كابي سولمون كابي. اذا السوليسيون ديال شي ايكواسيون بحال هكا فيها طونجونت عندنا غير تيب واحد. حنا في السينوس والكوسين موالفين تنكتبو التيب الاول او بيان تيب اكس ايكالا واحد اكسبرسيون او بيان اكس ايكالا دوطخ اكسبرسيون. الطونجونت عندنا تيب واحد هو اللي كاين. نعطي اكزومبل بالنسبه للطونجونت. عندي مثلا طونجونت اكس ايكال او بيان بلس 1 ايكالا 0. هادي بغيت ندير لا سوليسيون. شنو ندير؟ طونجونت اكس غنحول هاد واحد الجهه الاخرى تولي موان 1 هي ابخي طونجونت اكس كتساوي موان واحد راه هي الطونجونت ديال بي سور 4. من بعد هاد الموا خصني نحيدها. باش نحيدها بالنسبه قلنا للسينوس والطونجونت الموا غير تندخلوها لداخل، ماشي بحال الكوسينوس كنحيد الموا وكنعوض هادي بي موان بي سور 4. هنا شنو ندير؟ طونجونت اكس ايكال موان ندخلها لداخل تولي طونجون ديال موان بي سور 4. صافي دابا هاد ليكسبرسيون او بيان هاد ليكواسيون ولات على هاد الشكل هذا. غنجي نكمل هنايا. شنو غنجي نكتب هنايا؟ طونجونت اكس كتساوي طونجونت موان بي سور 4 ça signifie que x égale moins pi sur 4 x égale alpha plus kp x égale هاد العدد اللي كاينه بلس kp et c'est terminé. x انا لقيتها شنو تتساوي؟ دونك نجي ندير s égale moins pi sur 4 plus kp avec k appartient z et c'est terminé. D'accord? Très bien. غادي دابا نعطي دوطخ دابا راه كاع لي ريغل اللي هما عندهم علاقه بليزيكواسيون دابا حنا انا عطيتهم لكم ا روتونير. دابا نزيد نعطيكم دوطخ ايكواسيون بحال باغ اكزومبل مثلا الى عندنا ايكواسيون كوم سا كوسينوس او كاري ديال اكس موان كوسينوس اكس ايكال 0. فوالا انا ملي تنشوف هاد ليكسبرسيون كتبان لي بحال هاد ليكسبرسيون هادي اكس او كاري موان اكس ايكال 0 بحال شي ايكواسيون دو دوزيام دوغري. وهاد اكس راه هي كوسينوس اكس. هاديك تشبه ليا لهادي.
هذه ليكواسيون دو دوزيام دوغري في الغالب شنو كنا نديرو الفاكتوريزاسيون. دونك دو ميم فاصون هادشي اللي غادي ندير هنايا، غندير الفاكتوريزاسيون. شوف شنو غادي يوقع. كوسينوس اكس، هنا كوس اكس او كاري بحال عندنا كوس اكس فوا كوس اكس، انا عمل بواحد كوس غتبقى ليا كوس اكس، وهنا راه بحال عندنا واحد كوس اكس الا عملت بكوسينوس اكس هنا يبقى ليا واحد، ou bien moins 1 égale à 0. Chauffe, j'ai factorisé par cosinus x. Cos x fois cos c'est cos carré cos. bon هذا الشيء عندنا مزيان. شو اللي عندي؟ ولا عندي واحد البرودوي كيساوي زيرو. وهذا الشيء تنعرفو شحال هادي برودوي كيساوي زيرو. شنو تنديرو؟ الفاكتور الاول تنديرو كيساوي زيرو، او بيان الفاكتور الثاني كيساوي زيرو. كوس اكس موان 1 ايكال زيرو. هاد ليكواسيون ديجا شفنا الله يرضي عليكم كا بارتيكولير خصنا نكونو عارفين شنو تتساوي. نكتبها x égale à quoi? Égale à p sur 2 plus kp. Et c'est pas 2kp plus kp. انا ديجا هضرت عليها في هذا الفيديو. تحفظ هذه او موان نحولها للجهه الاخرى تولي كوس x égale à 1. حتى هذيك ايكواسيون بارتيكولير خصني نكون عارف حتى هي السوليسيون ديالها. هذه نعاود نكتبها بلس كابي، وهنا كوس x égale à 1. هذه عارف سوليسيون ديالها راه x تساوي 2 كابي. اذا دابا عندنا دو تيب دو سوليسيون. نجي نكتب اس ايكال سوليسيون الاولى اللي هي بي سور 2 بلس كابي افيك كا ابارتيان زد اونيون سوليسيون الثانيه اللي هي 2 كابي افيك كا ابارتيان زد اي سي تيرميني. نعطي ايكواسيون واحده اخرى. كنحاول نعطيكم كاع لي تيب اللي ممكن تواجههم. كوسينوس اكس كتساوي السينوس ديال بي سور 8. هنا عندي مشكل. ايكواسيون فيها الكوسينوس وفيها السينوس. دونك شنو غادي ندير هنايا؟ عندي واحد القواعد شفناهم في البروميير بارتي نقدروا ندوزو من الكوسينوس سينوس. يعني هاد ليكواسيون نقدروا نخلو فيها اما الكوس كوس ولا سينوس سينوس. سيمي نخلو الكوس كوس مزيانه. اذا هاد السينوس الا بغيت نكتبها اون فونكسيون دو كوسينوس شنو نقدر ندير لها؟ هاد كوسينوس اكس نخليها دابا تندير لا ريزوليسيون دون ار. سينوس بي سور 8 في الحقيقه راه هي الكوسينوس ديالاش؟ ديال بي سور 2 موان هادشي. علاش؟ لانه قاعده عندنا شنو تتقول؟ كوسينوس ديال بي سور 2 موان اكس راه هي سينوس اكس. انا السينوس اكس شنو درت ليها؟ عوضتها بالكوسينوس ديال بي سور 2 موان داكشي اللي كاين هنايا. هادشي اللي درت انا. سينوس بي سور 8 راه هي كوسينوس ديال بي سور 2 موان بي سور 8. من بعد نسامبليفي هادشي اللي كاين هنايا. كوسينوس اكس ايكال كوسينوس دو كوا؟ توحيد مقام. هنا تنضربو في 4 الفوق في 4 ومن بعد 4 بي موان تولي 3 بي سور 8. اذا درنا توحيد مقام غتلقى 3 بي سور 8. ولا عندي كوس اكس كتساوي كوس الفا. هنا نطبق القاعده اللي تنعرفوها بالكوسينوس. شنو غنجي نكتب؟ اكس كتساوي 3 بي سور 8 بلس 2 كابي، او بيان x égale moins 3p sur 8 plus 2kp. On vient dire s égale quoi? 3p sur 8 plus 2kp avec k appartient à z. D'accord? Union moins 3p sur 8 plus 2kp avec k appartient à z. Et c'est terminé. D'accord? Très bien. dernière équation اللي تقدروا كاع تصادفوها بالنسبه لهذا الدرس هذا. نزيد كاع دو لانه بوتيتر تقدر مثلا تصادف شي ايكواسيون ديال بحال اكس او كاري بلس 3 كوسينوس اكس ايكال 0. هنا هذه تتبان ليا بحال شي ايكواسيون ديال بحال اكس او كاري بلس 3 اكس ايكال 0. هاد ليكواسيون اللي بغيت ندير لها سوليسيون ريزوليسيون نقدر نفكر في الفاكتوريزاسيون. انتما هنا نقدر نفكر حتى هنا في الفاكتوريزاسيون. نقدر نديرها كوس اكس فاكتور كوس اكس بلس 3 لأن كوسينوس سي ان فاكتور كومان هنايا. من بعد برودوي كيساوي زيرو ندير كوسينوس اكس ايكال زيرو او بيان كوسينوس ديال اكس بلس 3 ايكال زيرو. هادي راه كا بارتيكولي تنعرفو السوليسيون ديال هادي شنو تتساوي. شنو تتساوي؟ x égale à p sur 2 plus kp
اغوتوني خصها تكون محفوظه لان قاعده او هذه 3 ندير الجهه الاخرى كوس اكس ايكالا موان 3. هذه لي امبوسيبل، هذه امبوسيبل، ما عندهاش سوليسيون. علاش؟ لان الكوسينوس ما يمكنش يساوي ناقصات. علاش؟ لان الكوسينوس راه محصور بين موان 1 و 1. كوسينوس اكس راه كومبري اونتر موان 1 و 1، دونك جامي يقدر يساوي موان 3. اذا هذه ما عندهاش سوليسيون. غنحتفظوا غير بهاد السوليسيون، غنجي ندير اس ونكتب غير هاد السوليسيون اللي كاينه. سي بي سور 2 بلس كا بي افيك كا ابارتيان ا زد. نزيد واحد الحاله اخرى ممكن تصادفوها في لي زيكزيرسيس. انا تقدروا تلقاو شي ايكواسيون دايره بحال هكا، كوسينوس اكس او كاري موان 4 كوسينوس اكس بلس 3 ايكال 0. تقدروا تلقاو هنا كوس وهنا كوس، وبيان سينوس هنا وهنا سينوس وهنا طونجونت. الطريقه اللي ندير هنا هي نفسها الا كان هنا السين وهنا السين، اولا هنا طونجونت وهنا هي نفسها. هنا عندنا نوع ديال لي زيكواسيون اللي تيكون على هذا الشكل دو فاسون جينيرال ا كوس اكس او كاري موان 4. هنا هذه راه تتبان لنا بحال شي ايكواسيون دو دوزيام دوغري. هذوك لي زيكواسيون اللي تنديرهم ديال راه هنا تتبان ليا تقريبا بحال كندير تتبان ليا. غنديرو واحد شونجمون د فاريابل. هنا الا بغيت نجاوب لها من الافضل ندير لها شونجمون د فاريابل. كيف غندير شونجمون د فاريابل؟ شوف معايا اون بوز. نشد هاد كوسينوس اكس، اما نسميها واحد كرون اكس ولا نسميها تي اللي عجبك، كرون اكس ولا تي. ليكواسيون دوفيان، هاد ليكواسيون كي غادي تولي ليكواسيون دوفيان كوا. شوف هاد ليكواسيون فين ما نلقى كوسينوس اكس نعوضها بكرون اكس، غتولي كوس اكس راه هي كرون اكس او كاري موان 4 كوس اكس نعوضها بكرون اكس بلس 3 ايكال 0. ولات عندي ايكواسيون دو دوزيام دوغري. هادي غنحلوها بدلتا. كلكم تتعرفوا ديروا دلتا. دلتا ايكال كوا؟ سي بي او كاري موان 4 ا سي. داكوغ. و دلتا راه هو لو ديسكريمينون. بطبيعة الحال راه تكونوا شفتوا في الدرس ديال لي زيكواسيون دو دوزيام دوغري اللي عندكم هاد السنه هذا، درس خاص كاين هاد السنه هذا اللي فيها الطريقه هذه ديال لو ديسكريمينون اللي هو تنسموه عاده بدلتا. كنحسب بي او كاري موان 4 ا سي. بي راه هي هذاك العدد اللي مضروب في اكس هنا راه هو موان 4 سي موان 4 او كاري موان 4 فوا ا هو العدد ا راه هو هذا العدد اللي كاين، و سي هو هذا العدد اللي كاين هنا 4 فوا 1 فوا 3 غتولي هنا 16. هنايا موان 12 دونك سي 4 سوبيريور 0. الوغ هنا ليكواسيون يكون عندها دو سوليسيون. السوليسيون الاولى نسميها كرون اكس 1 اللي تنحسبو بها الطريقه موان بي بلس راسين دلتا سور 2 ا. غادي نعوض موان بي سي موان 4 سي 4 بلس راسين ديال 4 سي 2 على 2 فوا 1 سي 2 و 6 سور 2 سي 3. اكس 2 شنو غتكون عندنا؟ سي موان بي موان راسين دلتا على 2 ا غتكون هي 4 موان 2 سور 2 هي 2 سور 2 هي 1. دونك عندنا دو سوليسيون 3 و 1. دونك شنو تنرجع ندير؟ شوف معايا ليكواسيون لقيت هنا 3 و 1. داكوغ. دونك هاد لي سوليسيون لقيت راه هما لي فالور ديال هاد كرون اكس اللي عندي هنايا. دونك كنجي نكتب دونك كرون اكس اما تساوي 3 و بيان كرون اكس شنو تساوي؟ تساوي 1. وهاد لي فالور ديال كرون اكس سمينا السوليسيون الاولى عطينا واحد الرمز اكس 1 و سوليسيون اكس 2. دونك كرون اكس هاد لانكوني اللي عندنا اما عنده الفالور 3 ولا 1. علاش جيت كتبت هاد الشكل هذا؟ باش نرجع انا الفاريا هذاك لانكوني القديم اللي كان عندي اللي هو بتي اكس. كنمشي دابا لهاد كرون اكس كنعوضها بهادشي اللي عندي هنا، نحيد هاد كرون اكس ونعوضها بهاد كوس اكس. شنو نجي نكتب هنا؟ نكتب كوسينوس اكس ايكال 3 او كوسينوس اكس ايكال 1. شديت هادي عوضتها بكوسينوس اكس. مزيان. هادي امبوسيبل. علاش امبوسيبل؟ لان حنا تنعرفوا الكوسينوس محصور بين ناقص واحد و واحد، ميمكنش الكوسينوس يساوي 3. اما هاد ليكواسيون عندها سوليسيون. هادي كا بارتيكولي تنعرفوها مزيان. شنو هي السوليسيون ديالها؟ شنو هي السوليسيون ديال كوس اكس يساوي 1 سي اكس ايكالا 2 كا بي. معروفه هادي قاعده خاصها تكون محفوظه. دونك هنا في هاد الحاله شنو نجي نكتب؟ اس ايكال 2 كا بي افيك كا ابارتيان زد. اي فوالا سي تيرميني. حاولت نلخص لكم تقريبا كاع لي تكنيك
وتقريبا حاولت نعطيكم كاع لي زيكواسيون اللي ممكن تحتاجوهم باش ما تبقاش تلقى مشكل في الريزوليسيون دون ار. الفيديو المقبل ان شاء الله غادي نشوف فيه كيفاش نديرو ريزوليسيون في واحد لانترفال، بحال مثلا ريزودر دون لانترفال 0.2 بي ولا موان بي 3 بي. غادي نشوفو كيفاش تنديرو لا ميثود دونكادرومون باش نحدد لي سوليسيون اللي تيكونوا معروفين 3 سوليسيون ولا 4 سوليسيون، ça dépend على l'intervalle اللي تعطونا. D'accord? Alors chers élèves, merci infiniment à votre attention et je vous donne rendez-vous la prochaine fois inchallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.